راهو المساكنه قبل كان سال الواحد قال لك المساكنه والجنس، مش بالضروره المساكنه فيها جنس. Voilà. لانه في القانون الفرنساوي حتى كي تسكن حيوان معك، عندك كلب، انت وكلبك تعيشوا في بيت، هذيك تصبح مساكنه. مساكنة، نعم. وتسجل امورك، والمتساكنين عندهم حقوق وضوابط. راهي مش عمليه نتاع يعني فدلكه ومسيبه وندري شنو. انا نقول يعني نتعمق شويه في هذه المواضيع ونحترم الاخرين، نحترم الاخرين. نحن ماناش يعني جايين هنا باش نخطبوا على الناس واللي نفسروا لهم شنو الباهي وشنو الخايب. الناس هنا امامهم تو يعني سبل المعرفه عديده ومتعدده، اضرب على جوجل بربي يا عم وثبت حسن. شنو مساكنه. وربي خليني أتو تشوف نقص عليك كيفاش- هكا باش نستاذن منك، باش يعني انت يا عم حسن نشوف فيك قاعد تبرر في كل ماشي شيء لا يجوز. انت تفهم تبرر للاسف. لا يا عم حسن، ماشي باين تبرر. انت تدعو انا احاول اسمعني، وان اسمعني. افتح الابصار انت تدعو بصريح العباره الى الخناء والبغاء. لا. ولا.